في يوم 29 مايو 2021 على ملعب التنين في مدينة بورتو بالبرتغال، كان الجميع في انتظار بطلا جديدا يصعد على منصات التتويج ببطولة المباراة التي جمعت بين مانشستر سيتي وتشيلسي على دوري أبطال أوروبا. وقد أجمع المحللين والجماهير على أن السيتي هو المرشح الأول لهذه البطولة بنسبة تتخطى 80%، لأن الجميع يعلم من هو هذا المدرب الذي يدرب مانشستر سيتي. لكن هناك شرط، إن عمك جوارديولا يلعب زي الناس، يا عم ما يقعدش يتفزلك ويحترم الخصم داخل الملعب بالتشكيلة التي يبدأ بها المباراة، ويأمن خط الدفاع وخط الظهر وخط النص، وما يقعدش يختار يعني زي عوايده. ونزل الفريقان أرض الملعب، وأطلق حكم المباراة الأسباني ماتيو لاهوز صافرة البداية، وبدأ بيب يمارس هويته المفضلة: الهجوم يمينا وشمالا، عرضيات وطوليات وتسديدات. وبدأ فريق تشيلسي بقيادة الألماني توماس توخل بممارسة هويته المفضلة، وهي اللعب تحت الكرة والاعتماد على الهجمات المرتدة. وفي الدقيقة 41 كانت الكرة مع حارس المرمى إدوارد ميندي حارس تشيلسي، الذي مررها لوسط الملعب، وماسون ماونت لعب الكرة للأمام زاحفة أرضية للجناح الألماني الذي يلعب في صفوف تشيلسي هافرتز. وخلي بالك ان انا قلت لك الكرة زاحفة ارضية يعني مش عالية. ولم تجد الكرة سوى الجناح الايسر لتشيلسي ليراوغ الحارس إدرسون ويسجل الهدف الاول، وهو هدف الفوز بالبطولة. فاكر لما قلت لك خلي بالك ان الكرة زاحفة على الارض؟ هتقول يعني ايه زاحفة على الارض؟ هقول لك يعني انت لو تعبت نفسك وبصيت للتشكيلة اللي نزل فيها فريق مانشستر سيتي، هتلاقيه بيلعب بثلاثة في خط النص: برناندو سيلفا وفيل فودن، ووراهم بيلعب جوندوجان. يعني حضرته بيلعب من غير ديفندر، من غير رقم 6 صريح في مباراة نهائية في دوري أبطال أوروبا بين منافس قوي زي تشيلسي. ولا احترم البطولة، ولا احترم المنافس، ولا احترم حتى المكان اللي فيه في البطولة. وطبعا كلنا عارفين وظيفة الرقم طبعا كلنا عارفين وظيفة الديفندر في وسط الملعب، وهي إنه بيقطع كل الكرات اللي في عمق الملعب. وبعد ما كان بيب جوارديولا هو المرشح الاول بنسبه اكبر في هذه البطوله، خرج بالهدف الذي سجله هافرتز في شباكه. هنا اتاكد انه لازم يتخلى عن النزعه الهجوميه. هتقول ده بيفوز بالخمسه، هقول لك فريق ضعيف في دوري المجموعات ما عندوش الامكانيات ان هو ينافس فريق بحجم مانشستر سيتي. فدي فرق لا عندها القدره الفنيه ولا القدره البدنيه لتجري فريق بهذا الحجم. وبالدليل بص على مباراه العوده بين مانشستر سيتي وبايرن ميونخ في المانيا. هو تقريبا كان بيدافع 90 دقيقة وبيلعب على الهجمة المرتدة، مع العلم ان هو كان فاز 3-0 في مباراة الذهاب في ملعب الاتحاد في مدينة لندن، مع انه في مباراة الذهاب ما عملش ولا تغيير غير بعد الهدف الثاني، وتغييرة واحدة بخروج دي بروين ونزول جوليان ألفاريز، وكمان في الدقيقة 70. وبعدين انت عارف في مباراة الذهاب بين مانشستر سيتي وبايرن ميونخ في ملعب الاتحاد كان استحواذ 44 للسيتي 56 للبايرن. يعني كان ساب الاستحواذ في معظم الوقت للبايرن، عكس ما كان بيعمل المباراة الماضية. وفي مباراة الإياب في ألمانيا ما غيرش غير تغييرة واحدة بعد الهدف ب9 دقائق في الدقيقة 66 لما النتيجة أصبحت 4-0. ولما البايرن تعادل في الدقيقة 84 على طول نزل كيلي ووكر مكان دي بروين، فأمن دفاعه وما ادهمش الفرصة إنهم يحاولوا يرجعوا في المباراة، إن من الدقيقة 88 المباراة كانت خلصانة، عكس مباراة ريال مدريد الموسم الماضي في الدقيقة 72 لما جه الهدف الثالث لرياض محرز وراح مطلع دي بروين وطلع رياض محرز ولعب بالاحتياطي فريق زي ريال مدريد. والباقي انتوا عارفينه في الفم حاجة. فهو من المباريات الماضية والدروس اللي استفادها ان هو ده اللي خلاه ان هو يأمن دفاعه اكتر، وده اللي خلاه هو المرشح الاقوى هذا الموسم. فسواء فاز باللقب يوم السبت الجاي يوم 10/6 او ما فازش، فسيظل بيب جوارديولا هو افضل المدربين الذين انجبتهم كرة القدم. طالما وصلت لحد هنا اخبط